هاي اكو وحده تجيب بس بنات، فرجلها يضربها ويهينها دائما، يقول لها الا اريد ولد. بيد الله. شو تقول له هي؟ ايش علي انا وتقول لي الزرع مو زين؟ ايش علي اني؟ هي تحاكي تقول له ايش علي انا وتقول لي الزرع مو زين؟ ربك هو بيده يعبر سلاح. ايش تعرف بي ضمن عنك وليد؟ قلت لك لا قبل بس الله ما قال. قوة تريد منه تصير ابو فلان؟ خرسة تريد منها تغني موال؟ يلبي عيونه موت المراجيح، ادري منين اجيب لعينك هلال؟ خلص قلبه بعتابك والنفس ضاق، تعال بصدر دور كل شو ما ضال، هاك فلوس جيب ببيش الوليد، هاك فلوس جيب ببيش الوليد، عقلك وصلاك تغرنا بالمال، ربك لو يبيع الخلفه بفلوس شرح اشتريت من الله رجال.